الظلام. الدراري الصغار هما ال sélection ديال العام الجاي. تبارك الله عليك السي ابراهيم. السلام عليكم الشباب، نتمنى تكونوا في صحة جيده. كيف ما كتعرفوا الاخوان، اليوم عندنا واحد المسابقة مع الاطفال الصغار. المهم الدراري دايرين لهم بيلانشيات، والمشرف على هذه المسابقة خويا كمال الحكام اللي غيحكم عليهم. كنبغيو نشكروا الاستاذ يحيى على التظاهرات ديال الصغار الصراحه، حيت حنا بالنسبة لينا كون كنا حنا صغار غنبغيو اللي يدير لينا هادشي في صغرنا الصراحه. يعني من هذا المنبر كنبغيو نشكروا الاستاذ يحيى مبشور على هذه المبادرة جد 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 رائعه، وان شاء الله تدوز احسن تقويم واحسن. ان شاء الله. المهم الاخوان، بزاف شي حكم المباراة وحكم الاجواء هذه، كنبغيو نقولوا ان الفائز الاولاني المرتبة الاولى غيحصل على كاس coupe مع بالون ومعاه 80 درهم فلوس، والثاني تا هو ما غيمشيش بلاش. كتحفيز. ما غيمشيش خالي الوفاض، كتحفيز كما قال الاخ 40 درهم. المهم الدراري، كيف ما كتعرفوا هما اللعابه اللي مشاركين، الاطفال ديال الدرب. السي اشرف، شكون اللي غيفوز بهذا اللقب هذا؟ انا. السي محمد، شكون اللي غيفوز بهذا اللقب؟ انا وسير اشرف. ولا راه واحد اللي غيربح؟ انا. زكريا، شكون اللي غيفوز بهذا اللقب؟ مشى، شكون اللي غيفوز بهذا اللقب؟ السي ريان والسي سليمان. انا لا يربح. السي بلال. انا. انت كلشي انت، وانت السي قريدس والسي يونس والسي ايمن. انا لا اربح. والسي اسلام. انا لا قريب. يلا ديروا شي غوته وي. دابا ما كنمشي. المهم الدراري، دابا نقربوكم من الاجواء ديال القرعه. خويا كمال، سي محمد. هذا زكريا. زكريا. هذا اللي غادي غيلعب ضده البيلانشي الاول، زكريا ضد من؟ سليمان. فين هو سليمان؟ نشوفوا الثاني ضد من غادي يلعب، بيلانشي الثانيين. ايمن ضد من؟ فين هو ايمن؟ خلوه يبان أصاحبي. ها هو السي ايمن ضد من؟ ايمن مع اسلام. اشرف. ايمن مع اسلام. بيلانشي الثالث، اشرف مع من؟ محمد. مع تشيكي محمد. بيلانشي الرابع. قديس. قريدس. شنو قريدس؟ ها هو السي قريدس ضد من؟ ريان. ضد ريان. بيلانشي الاخير. هذا بلال. بلال، السي بلال. بلال مع يونس. يونس هذا ربك كاين ما كيرضاش، واخا كيخسر ما كيرضاش. تبارك الله على السي محمد، قول الكلمة ديالك للشباب. هادشي سيدي راه مبادرة مزيانه لهاد الوليدات. الله يحفظك. وخاصكم ديما دير لهم هادشي هذا، ماشي غير مرة واحده. لا ضروري ان شاء الله، كاينه العالمية السي محمد. ايوا باش نتمناو لهم التوفيق كاملين. ان شاء الله. زكريا اللي دار تلقى مع ايمن ياك، انا كنعطيوها par exemple، واشرف مع قديش ياك، هادو راه نيشان demi-finale، راه فيهم نيشان demi-finale باش يتلاقى في الالعاب بحال هاد، حيت كاينين 10. المهم الدراري، البيلانشي الاول اللي غيبدا دابا بين زكريا وسليمان. voilà قانون الدراري، الى ماركا دابا سليمان تقصى زكريا. إيه. المهم الدراري، البيلانشي الثاني. أوه. اذا راكم فهمتوا القانون الدراري، الى ماركا اسلام ايمن غادي تقصى. اذا اسلام داز وايمن تقصى. اذا البيلانشي الثالث بين اشرف وسليم، اشرف ومحمد. سجل، لا سجل شي غتمشي للدار. وي أوه. الى ماركا محمد، bye bye اشرف. الله يا اشرف. الفار، لقينا ان اشرف سجل هدف. الى سجلها محمد مشى. اذا تقسى محمد وداس اشرف. ريان وقريدس، ريان هو اللي حابس وقريدس هو اللي غيضرب الكره. ماركا قريدس. شد الجمهور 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 الجمهور. بلال الاخير بين بلال ويونس. دراري كيف ما كتعرفوا بلال زقلها ويونس غادي يضرب. الى ماركا يونس غيتقسى بلال وغيدوز يونس. يلا يونس يلا يلا تو عندك نسلم عندك نسلم. ويا بلال. المهم ماركا بلال زقلها يونس غيتقسى يونس. المهم الدراري يونس الى ضيعها غيتقسى. اذا الدراري زقلها بلال كيف ما شفتوا، الى ماركا يونس غيتاهل. صح بلال غيدير الدور الاول، دابا الدور الثاني. اشرف قريدس. طاح اشرف ضد قريدس. قريدس واسلام. اسلام وسليمان. اسلام وسليمان. اسلام سليمان. المهم الدراري النصف النهائي بين سليمان كيف ما قلنا لكم واسلام. سليمان اقسم معايا. الى سقلها اسلام سليمان غيدوز. اسلام الكوشيه. المهم النصف النهائي الثاني بين قريدس واشرف. اشرف غطى اشرف. بيش الى سقلها اشرف غادي تقصى. يعني جي معاه. المهم الدراري قريدس راه ضيع يونس الى ماركا، قريدس غيمشي للدار. الى طيارة الى ماركا يونس غيتقصى قريدس. الى ماركا يونس غيتقصى قريدس. اذا لصق يونس خسر. صح. ليه؟ عليه. دابا شكون اللي داز ال finale؟ يونس. يونس ضد سليمان. غنديروا لهم، شوف غنديروا لهم جوج بيوت. دابا هو ال finale. هذا هو ال finale بين سليمان راه هو اللي حابس، سليمان مبشور ضد يونس. يونس تا هو كنيتو مبشور. تا هو كنيتو مبشور. ديربي هذا ديربي. المهم الدراري جوج ضربات لواحد، اللي ربح فيهم غيفوز بهذا اللقب. راه ال finale كاينين. من حسن الصدفة ديالنا هو ان كاين عائلة بجوج طاحوا فينا. عائله، يونس مبشور ضد سليمان مبشور. سليمان مبشور، يعني غيكون واحد ال finale زوين. Allez يونس، allez يونس، أوه. Allez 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 يونس، allez يونس، أوه. Allez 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 يونس. سليمان، علاش كتبكي؟ مالك؟ صافي سليمان، ما وقع والو، صافي. علاش كتبكي سليمان؟ على سليمان. Allez سليمان، allez سليمان، allez سليمان، allez سليمان، allez سليمان. اسكت اسكت اسكت. علاش كتبكي؟ علاش كتبكي سليمان؟ ما بغيتش تخسر، صافي، العقوبة المرة الجاية ان شاء الله. راك بطل صاحبي، راك ناضي، تبارك الله. الدراري كاع ما تعاون. عيط عيط. Allez سليمان، Allez سليمان، Allez سليمان، Allez سليمان، Allez سليمان، هو سليمان. المهم الدري اللي فاز باللقب سي يونس، صفقوا عليه، والثاني اللي تخسر معاه هو سليمان. كيف ما قلنا الدراري، الثاني غادي ياخذ 40 درهم كتحفيز الشباب. صفا. وسليمان، والثالث غياخذ، الاول اللي هو الاول عفوا، غياخذ 70 درهم وبالون وكأس. وكأس. الله يسعدك. يونس، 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 يونس. سي يونس اللي فاز باللقب، وصف لنا الشعور ديالك ملي فزت بهذا اللقب. زوين، شكرا للجميع. تبارك الله عليك. السي اشرف، قول لنا باش كتحس وانت خسرتي من الدور الاول؟ ترى وصلت نص نهائي زبالة. وصلتي نص نهائي تتزبله. انت قريدي ستة، وصلتي نص نهائي وتتزبله، قول لنا باش كتحس وانت تقسيتي. بعد ما نديرو محمد، شوف لنا الشعور ديالك ملي تقسيتي، باش حسيتي؟ ما طبقتيش، ما طبقتيش. ماشي مشكل. تيق والله شي حاجة تكون قدام تكون زوينة. ان شاء الله. باش تحس؟ خيبة أمل. خيبة الامل. بلال، قول الكلمة ديالك وانت تقسيتي، قول الكلمة ديالك، شنو هو؟ قول قول، تدوي يا صاحبي، دوي. هذاك كيضرب نيشان. انت ديما كتبكي نيشان، انت تضرب نيشان باش تربح. هذا راه بكاي، ما كيرضاش، واخا كيخسر ما كيرضاش. وبقى السي سليمان. أنا بعدا فرحان ليه، أنا كل شيء يربح. تبارك الله عليك، انت فرحان لي يونس حيت ربح؟ وأنا فرحان ليه، فرحان ليه. كلكم فرحانين ليه؟ بلاش، اللي فرحان ليه غوش يقول oui. اللي عنده طموح واخا يكون لابس صباط الميكا غيديها، غيربح. واليوم تحية لفلسطين. Oui. المهم الدراري، كانت هذه النهاية ديال الفيديو، ويلا جباد جباد ما عندك.